السلام عليكم اخواني الطلبه والطالبات. بالنسبه لهذا الفيديو هو لا سويت ديال الفيديو السابق 3 1. ديجا هضرنا على مومو مانيتيك انطلاقا من لا لوا دو كورويويس. استنتجنا ان مومو مانيتيك كتساوي لنا 2.82 جذر سي اللي هي لا كونستانت دو كوري. بالنسبه هاد المومو مانيتيك هو اكسبيرمونطالمون. دابا نجيو نتعرفوا على مومو تيوريك كيفاش كيتحسب. بالنسبه لمومو تيوريك كيتحسب جذر 4 فوا اس هو سبين فوا اس بلس 1 مانيتون دو بور. بالنسبه هاد سبين شحال كيساوي لينا؟ كيساوي لنا ان سير دو. هاد ان هي لو نومبر des électrons célibataires. دونك أن غنستنتجو أن لو مومون مانيتيك تيوريك كتساوي لنا هي ان عامل ان بلس دو مانيتون دو بور. هذه هي العلاقه ديالنا اللي كنخدمو بهم، يعني غنخدمو بهاد العلاقه وهذه وغنكومباريو. بالنسبه للتمارين غنديرو دابا واحد التمرين اللي هو هذا. غنخدمو هاد التمرين لو كومبوزي KCr3O8 peut être considéré comme un dérivé de chrome de degré d'oxydation plus 5. يعني هذا عنده plus 5. Quelle sera dans cette hypothèse la structure électronique possible de le chrome 5 et calculer la constante de Curie relative à un groupement. هذا الجروبمون يعني اول حاجه خصنا نديرو الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال الكروم. بالنسبه بالنسبه للكومبوزي ديالنا داير اش قالوا لنا في البروميير كيسيون؟ قال لك l'hypothèse cette hypothèse de la structure électronique. يعني اش عندنا؟ يعني الكونفيغوراسيون الكترونيك، يعني الا كان عند الكروم دوغري دوكسيداسيون 5 يعني كيفاش غتكون هاد لا فورميل. اول حاجه ان الكروم شحال عنده في الزيت كتساوي 24. بالنسبه لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال الكروم هي هذه، يعني الارغون عارفين الارغون عنده 18 تجي 4 اس 2 3 دي 4 يعني 18 19 20 21 22 23 24. ولكن بالنسبه لهذه ني با ستابل. علاش؟ لحقاش دي ما عمراش كامله، يعني بالنسبه للوربيتال دي يا اما تعمر كامله بلي رومبلي ولا موتي رومبلي، يعني على الاقل تعمر النص ديالها. وبالنسبه لاس عمرت كامله جوج، يعني خصني نحيد واحد الاس باش تكون هذه لا موتي رومبلي، باش تكون هاد الكروم تكون ستابل. يعني لا كونفيغوراسيون ديالنا غتكون هكا، يعني غتكون لارغون 4 اس 1 3 دي 5. ديجا يعني درنا في لاتوميستيك واحد لا لوا. مهم بالنسبه لدابا غنشوفوا الا كان دابا الكروم عنده دوغري دوكسيداسيون 5 دوغري دوكسيداسيون 5 يعني غيفقد 5 الكترون.
اش غيكون عنده؟ يعني غيكون عندنا الارغون غيفقد 5. اول حاجه غنشير ليها بالنسبه هاد لا كونفيغوراسيون الكترونيك، دائما الا بينا نحيدو لشي اتوم سونترال يعني تفقد، يعني غنبداو بالنيفو الكبير عاد الصغير، ماشي نحيدو هاد 5 في الاوربيتال دي ونخليو 4 اس، لا غنحيدو في 4 اس هو الاول اللي بقى نحيدو في الاوربيتال دي، قلنا 5 اللي غنحيدو، يعني اش غيبقى ليا هنا؟ يعني دي 1. دونك يعني الكونفيغوراسيون غتجي هكا، بالنسبه للاوربيتال دي راه عندنا 5، يعني غيكون عندنا ان سول الكترون سيليباتير. علاش غنديرو هاد لا كونفيغوراسيون كاع؟ باش نحدو لا كونستونط دو كوري. لا كونستونط دو كوري متعلقه بلو مومون مانيتيك. لو مومون مانيتيك متعلقه، قلنا متعلقه تيوريك، يعني متعلقه به النومبر سيليباتير، النومبر دي زيلكترون سيليباتير اللي هي ان بلس 2. بالنسبه الى فقد دابا 5 اش غيكون عندنا؟ واحد لو نومبر، يعني واحد الكترون سيليباتير، يعني غتكون عندنا كتساوي لنا جذر 3 مانيتون دو بور، يعني اللي كتساوي لنا 1.73 مانيتون دو بور. وقلنا نمشيو دابا يعني لو مومون مانيتيك العلاقه ديالو مع لا كونستونط دو كوري اللي هي 2.82 جذر سي. دونك ان سي شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 0.375. ولكن بالنسبه هاد لا كونستونط دو كوري بالنسبه لواحد ديال الكروم، يعني بالنسبه لواحد ديال الكروم، الا كانوا دابا بالنسبه للفورميل ديالنا كاينين 3، يعني لا كونستونط شحال كتساوي لنا؟ هي 3 في لا كونستونط لواحد ديال الكروم، دونك كتساوي لنا 1.125. نمشيو دابا دوزيام كيسيون. بالنسبه للدوزيام كيسيون on peut également imaginer que KCr3O8 est un chromate 6, يعني degré d'oxydation 6 de chrome 3 de potassium et de potassium. Donnez la formule relative à ce composé. اول حاجه كيفاش غنكتبوا هاد الكومبوزي بعدا؟ يعني لو كا جينيرال بالنسبه لهاد لا فورمي لا كومبوزي، يعني غيكون عندنا ك الى فقد 3 ديال لي زيليكترون، يعني ما عرفناش حنا عندنا 3 ديال الكروم، غنحطو اكس، ما عرفناش شحال من واحد فقد لينا 3 ديال الالكترون، وكاين الكروم الى فقد 6 ديال لي زيليكترون، عندنا الاكسجين. دابا نجيو نحدو دابا هاد اكس و ايغريك اللي خصنا نحدو، شحال من واحد شحال من اطوم ديال الكروم فقدت 3 وشحال من اطوم ديال الكروم فقدت 6. حنا عارفين ان اكس بلس ايغريك عندنا 3، لحقاش لا فورميل الاولى عندنا 3 ديال لي زاتوم ديال الكروم. غنشوفو دابا لي دوغري دوكسيداسيون. بالنسبه للبوتاسيوم عندنا بلس 1، يعني بلس 1 هذا كامل يعني غيكون نوتر، بما انه كان هادو بلس وهذا موان غيكون نوتر، يعني هنا بلس 3 فوا اكس
بلس 6x موان 2 ديال الأكسجين فوا 8 كيساوي لينا 0. دونك إلا حليتي هاد النغمة غتخرج لك أن y كتساوي لينا 2 و x كتساوي 1. دونك لا فورميل ديالنا غتكتب على هاد الشكل، يعني الكالسيوم البوتاسيوم سمحوليا الكروم بليس 3 ان اكس كيساوي لينا 1. الكروم اللي غيفقد 6 غتكون عندنا 2 و 8، يعني 2 زائد 1 غتعطينا 3 ديال الكروم اللي كاينه عندنا في لا فورميل كامله الاولى. دابا نمشيو دوزيام كيسيون بالنسبه للكيسيون 2، يعني اي اش قالوا لينا؟ قال لك كالكيلي لا كونستانت دو كوري ريلاتيف ا ان غروبمون اللي هو هذا، يعني غنحسب لا كونستانت دو كوري الا فقدت 3 ديال لي زيليكترون و الا فقدت 6 ديال لي زيليكترون. في الحاله دابا الا فقدت 3 ديال لي زيليكترون، يعني لا فورميل ديالنا كيفاش غتكون لا كونفيغوراسيون الكترونيك غتكون لارغون. ديجا درنا لا فورميل ديال واحد لاطوم ديال الكروم اللي هي هذه، يعني الكروم الا ما فقدت والو غتكون لارغون 4s1 3d5. دابا الا فقدت 3 غتكون عندنا دي 4. يعني كيفاش غيكون الكونفيغوراسيون الكترونيك؟ يعني غيكون عندي 4 ديال لي زيليكترون سيليباتير، 4 ديال لي زيليكترون سيليباتير. يعني غنحسب دابا، يعني عندنا 4 ديال لي زيليكترون سيليباتير. يعني اش غيكون عندنا بالنسبه للمومون مغنيتيك اللي كتساوي لينا ان بلس 2 غتساوي، يعني غتساوي لينا 4 فوا 6 اللي هي جذر 24 اللي كيساوي، سمحوا لي الا فقدت 3 ديال لي زيليكترون يعني غتكون عندنا 3 هنا، يعني 2 غتكون عندنا 3 ماشي 4 ديال لي زيليكترون سيليباتير، غيكونوا 3. يعني غنصحوا، يعني 3 ديال لي زيليكترون سيليباتير اللي هي جذر 15، يعني 3 فوا 5 جذر 15 اللي غتكون عندنا هنا. حاجه بسيطه كيمشي لي كلشي، يعني اللي كيساوي 1.875. نمشيو دابا الحاله الثانيه، الا فقدت 6 ديال لي زيليكترون. دونك الكروم قلنا عندها 6، نورمالمون عندها 6 الا فقدت كلشي، يعني غتكون عندنا لارغون 3d0، يعني ما غتكونش عندنا، ما غاديش يكون عندنا لي زيليكترون سيليباتير. يعني بالنسبه لهنا لهنا يعني كيساوي لينا 0، يعني لا كونستانت كتساوي لينا 0. بالنسبه للحاله الثانيه هذه راه لا كونستانت دو كوري قلنا بالنسبه
الكروم الى فقد 3 ديال لي زيليكترون كتكون عندنا لو مومون مغنيتيك كتساوي لنا جذر 15 مغنيتون دبور. وغنديرو العلاقة بين مغنيتون دبور العلاقة لو مومون مغنيتيك الى كونستونط دو كوري اللي كتساوي لنا 2.83 جذر سي. دونك ان سي شحال كيساوي لنا 1.875. بالنسبه لهاد الحاله. بالنسبه للحاله الثانيه الى فقدات 6 الكترون يعني كتساوي لنا 0 لحقاش ما عندناش باقي لي زيلكترون سيليباتير، يعني لا كونستونط دو كوري كتساوي لنا 0. دونك بالنسبه لا كونستونط دو كوري توتال ديال الكومبلكس ديالنا كامل كيساوي لنا هاد يعني الاول بلس 2. دونك يعني لا كونستونط دو كوري توتال كيساوي لنا شحال؟ يعني 1.875. هذه هي لا كيسيون 2. نمشيو دابا لا كيسيون 3. قلنا لا كيسيون 3 sachant que la susceptibilité magnétique ديال الكومبوزي ديالنا égal 6,33 fois 10 à la puissance moins 3 في l'unité ديالو à la température 300 Kelvin et que le composé parfaitement une loi de Corée. يعني غنستعملو la loi de Corée. انطلاقا من la loi de Corée قال لي calculer la valeur expérimentalement ديال la constante de Corée relative d'un groupement اللي هو هذا et comparer cette valeur à celle trouvée précédemment que peut